Salam alaikum les bacs scientifiques. Toutes les sections bien sûr عندنا RLC forcé. الفيديو هذا باش نشوفوا كيفاش نعملوا construction de Fresnel، كيفاش نحسبوا الديفازاج كيل كو سوا بالتونجونت والا بالميثود جرافيك ابارتير من الكورب معناها، باش نشوفوا لي تيب دو سيركوي الموجودين، امبيدونسات الدنيا الكل. حضروا لي شويه اوراق، ستيلوات ملونين، مسطره، ماذا بيا كي تفي وذنيكم وننطلقوا. أول حاجة باش نبداو بها déterminer l'équation différentielle en fonction de Q et de I. Bien sûr باش ناخذو قدامنا السيركوي اللي متكون جينيراتور أباس فريكونس GBF بتاعنا العادي، donc résistor, condensateur et bobine d'inductance L et de résistance petit r. باش نعملو l'équation différentielle نحطو d'après la loi des mailles UR plus UC plus L, UL plutôt égale à U de T. Donc R fois I plus Q sur C plus L dérivé de I par rapport au temps plus petit r fois I égale à U de T. Rappel صغيرة عندنا اللي I égale à la dérivée de Q par rapport au temps. Donc la dérivée de I باش تكون c'est la dérivée seconde de Q par rapport au temps au carré, et de même LQ égale à la primitive de I dt. Donc لو كان حاجتنا بالl'équation différentielle en fonction de Q باش تولي L dérivé au carré de Q par rapport au temps au carré plus R plus petit r fois dérivé de Q par rapport au temps plus Q sur C égale à U dt. En fonction de I وهي اللي باش تهمنا في construction de Fresnel هي L dérivé de I par rapport au temps plus R plus petit r fois I plus A sur C et on a la primitive I dt égale à U de T. هذم l'équation différentielle وأكثر حاجة تهمنا هي هذه. donc توا نتعداو للconstruction de Fresnel. في الكونستركسيون دو فرينيل باش نستحقوا ليكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون دو اي. باش نصور لي فيكتور نتاعنا يلزمني نخرج حاجتين اللي هي لامبليتود والفاز. اول حاجه باش نعمل رابيل صغرونا للاي دو تي. الاي دو تي كوا يقال يا جماعه؟ الاي دو تي يقال اي ماكس سينوس اوميغا تي plus phi de I. Où le U de T égale à U max sinus oméga T plus phi de I. Donc, je نعمل رابيل صغيرة. وقت اللي نعمل الديريفي شكون نعمل؟ كنا نخرجوا الأوميغا من هنا نضربوها لنا ولا لا؟ اوكي، والديريفي متاع السينوس سي لا كوسينوس، وباش نتخلص من الكوسينوس كنت نزيد بي سور دو. دونك نعملو كيما الطابلو صغرونا فيها هكا، هنا الديريفي وهنا البريميتيف. في الديريفي لامبليتود متاعنا ام بي هذا نقصد بها لامبليتود، ولهنا عندي البي هاش ولا هاي ديريكت مكتوبة الفاز. لامبليتود متاعنا راني باش نضربها فوا اوميغا، بدلو الكولور باش تبان، نضربها فوا اوميغا، والفاز اللي هنا باش نزيدها بي سور دو باش نتخلص من الكوسينوس وترجع الفونكسيون سينوزويدال اون فونكسيون دي سينوس. في البريميتيف باش نقسم سور اوميغا وباش نطرح بي سور دو. دونك خلينا ننظمو هذا الكل دقيقة. الور هكا الأمور واضحة خير. دونك ليكواسيون ديفيرونسيال هذايا شنو باش نستحق لها؟ شفتوه هذا هو الفيكتور أ، هذا أول فيكتور باش نصور بيه، وهذا هو الفيكتور في دو، وهذايا سي لو فيكتور في تروا، وهذا الفي اللي هو صون متاعهم الكل. الور شو عندي أنا عندي اللي اي ماكس بليتو عندي اللي اي دو تي ايكالا اي ماكس سينوس اوميغا تي بلس في دو اي.
باهي ورانا في الإيكواسيون ما عنديش هكا برك عندي اللي الإي دو تي مضروبة فوا السوم ديزير الإر بلوس بوتيت إر دونك كيما ما ضربت من هنا فوا إر بلوس بوتيت إر نضرب لهنا فوا إر بلوس بوتيت إر سي بون باهي واش عندي آخر لا ديريفي دو إي دو تي كوا إيكال باش نقولك باش نستعمل الديريفي راني باش نضرب فوا أوميغا دونك إيكال أوميغا فوا إي ماكس بيان سور الديريفي متاع سينوس كوس مي أنا هنا باش ناخد سينوس أوميغا تي بلوس في دو إي وباش نتخلص من الكوس باش نزيد بلوس بي سور دو اور في الإيكواسيون متاعنا اش عندنا إل ديريفي دو إي هاي دونك نضرب من هنا فوا إل ونضرب من هنا فوا إل دو ميم هكا البريميتيف متاع إي دو تي باش يكون إي ماكس سور أوميغا خاطر هنا نقسمو على أوميغا سينوس أوميغا تي بلوس في دو إي موان بي سور دو هذا زادا مضروبة فوا ان سور سي دونك نجي هنا ونقسم سور سي شي يولي عندي لهنا جيسبر تكونوا خذيتوا التابلو باش نفسخ نجم نلقى سباس نكتب فيه دونك لي كوردوني نتاع الفيكتور هذا في باش يكونوا هذا في ان بيان سور باش يكون دومبليتود ار بلس بوتيت ار فوا اي ماكس و دو فاز في دو اي الفاز راهي هي اللونجل اللي باش تكون ما بين لاكس دي فاز اللي باش نصوروا عليه وما بين الفيكتور ار بلس بوتيت ار اي ماكس دونك الفيكتور في دو كوردوني شنو بيان سور ال اوميغا اي ماكس و في دو اي بلس بي سور دو الفيكتور الثالث في 3 دو كوردوني اي ماكس sur C oméga et de phase phi de I moins pi sur 2 شكون يبقى لنا السوم متاعهم الكل هو الفيكتور V ناخذو من هنا V السوم متاعنا راهو دو كوردوني U max et phi de U توا نبداو نصورو الكونستركسيون دو فرينيل نبداو الكونستركسيون دو فرينيل متاعنا أول حاجة تاخذوها هو أكس دي فاز سيبوزون هذا الأكس دي فاز متاعنا باش نبداو نصورو الفيكتور الأولاني هذا بيان سور استعملو دي كولور بالله هذا الفيكتور الأولاني شنو نسموه ار بلس بوتيت ار فوا اي ماكس سي بون بكولور اخر باش نصوروا الدوزيام فيكتور الاولاد شوفوا الفاز نتاعو في دو اي بلس بي سور دو بويسكو بلس بي سور دو راهو باش يكون بيربونديكولار عليه هاو هذا اللي بيربونديكولار على الفيكتور في ان دونك هذا ال اوميغا فوا اي ماكس باهي باش تعديت من الفيكتور هذا لهذا الفاز باش كاينه طرحنا بي سور دو دونك كي باش طرحنا بي سور دو دونك باش نرجع في السونس كونتري باش يكون هكا سي بون الور هذا باش يكون اي ماكس سور سي اوميغا باهي الكونستركسيون دو فرينيل شنو تقول لنا اللي البوان اللي بديت منها هاتيك البوان اللي وصلت لها الاخرانيه هذه هي راهي سي U max alors هذه شنو هذه راهي في دو اي وهذه بكلها الفي دو او دونك هذه باش تكون لنا بارتي هذه هي لا ديفيرونس دو فاز اللي باش نشوفوها شويه اخر اما قبل ما نتعدلها نقول لكم حاجه اللي هذه راهي او ار دو تي وهذه راهي سي لا او سي دو تي وهذه راهي اليو ال دو تي وهذه هي بيدا او دو تي تستحقوا لها في لي زيكزارسيس
نبداو توا للديفازاج. قلنا اللي لونجل هذيا الصغيرة اللي ما بين لاكس ديفاز والار بلس بوزيتير فوا اي ماكس هي لونجل في دو اي. دونك ماهيش باش تبان مليحة، ما هي في دو اي ان شاء الله تكون واضحة. باهي واللونجل هذيا كلها راهي في دو او. دونك شنو باش يبقى الديفازاج ولا هو لا ديفيرونس دو فاز؟ هو البارتي هذه الملونة بالبلو، هذا هو سي لا ديفيرونس دو فاز. دونك الديفازاج دلتا في نرمزولو ايكالا في دو او موان في دو اي. باهي كيفاه باش نطلعها انا لونجل هذيك اكوا ايكال؟ كيفاش نطلعها؟ راني باش نحسبها افيك لا طونجونت دو دلتا في. اش تعطيك طونجونت دلتا في؟ ركز لي ياخي، باش كانك لهنا عندك تريونجل ريكتونجل عندنا، دونك نصوروه لهنا على جنب، هذا سي تريونجل ريكتونجل. هنا الطونجونت نتاع لونجل هذي اش باش يكون؟ كوم رابيل الطونجونت راهو الكوتي اوبوزي على الكوتي ادجاسونت. باهي شكون هو لوبوزي عندنا لنا؟ الطريف هذي. باهي هذي كوا يقال باش الفيكتور ال اوميغا اي ماكس اللي بالفيولي موان اي ماكس سور سي اوميغا اللي بالبلو، دونك يقال ال اوميغا اي ماكس هذيك الكوتي اوبوزي باش نطرح منها اي ماكس سور سي اوميغا. باهي هذا الكل سور شنو؟ سور الكوتي ادجاسونت. ناخذ كولور اخر، شكون الكوتي ادجاسونت؟ هو هذي. دونك شكون هذيك؟ هي ار بلس بيتيت ار فوا اي ماكس. دونك عملوا لي سامبليفيكاسيون بار، خرجوا لي ساعة من فوق اي ماكس اون فاكتور وعملوا سامبليفيكاسيون شنو يبقى؟ دونك خرجنا اي ماكس اون فاكتور، نعملوا سامبليفيكاسيون للاي ماكس من فوق والاي ماكس من اللوطة، تبقى لنا طونجون دلتا في ايكال ال اوميغا موان 1 سور سي اوميغا لو تو سور ار بلس بيتيت ار. هذه نطلعوا بها لا ديفازاج. ديجا هذه هي الديفازاج دلتا في سي بون. مي خلاف الطونجونت باش نزيد نعطيكم السينوس والكوسينوس تشوفوا شنو باش نستحقوه. الور الكوسينوس تاع دلتا في تاع لونجل الصغرونة هذه هو راهو الكوتي ادجاسونت على ليبوتينوس. في التريونجل نتاعنا شنو عندي كوتي ادجاسونت؟ هذه هي اللي هي ايكال ار بلس بيتيت ار اللي كبير قبل الساعة فوا اي ماكس الكلها سور ليبوتينوس. ليبوتينوس نتاعنا في التريونجل هذا شكون؟ ليبوتينوس ديما مقابل لونجل 90 دونك سور او ماكس. الور كوس دلتا في ايكالا ار بلس بيتيت ار فوا يو ماكس. باهي شنو تستحق لها اسكو انتي هذي؟ وقت اللي يطلب منك ديتيرميني بيتيت ار، ريت يطلب منك ديتيرميني بيتيت ار مخك ديريكت يقولك احسب كوس دلتا في. خلينا نزيدو ندلوكم يا جماعة. الكوس دلتا في ايكالا ار بلس بيتيت ار فوا اي ماكس سور اي ماكس. دونك نعملو ريغل دو ترواج تعطيني او ماكس فوا كوس دلتا في إيكال ار فوا اي ماكس باش ننشر هذيا بلوس بيتيت ار فوا اي ماكس. الجماعة اللي يقولك نجي نخدم ريغل دو تروا ندخل الدنيا بعض هاي تنخدموه. اش تعطينا لهنا؟ باش ناخدو هذي برك انا حاجتي بالار الصغيرون. دونك او ماكس فوا كوس دلتا في باش نجيب هذي لهنا نردها موان ار فوا اي ماكس إيكال ار فوا اي ماكس. دونك هاك الار الصغيرة كوا يقال يقال او ماكس فوا كوس دلتا في موان غران ار فوا اي ماكس الكلها سور اي ماكس. دونك تعطيني يقال او ماكس سور اي ماكس كوس دلتا في كلها موان غران ار. خاطر هذه نجم نقسمها هذه وحدة، شوفوا ركزوا ليا تنجموا تقسموا هذه وحدة موان هذه الكل. دونك تعمل سامبليفيكاسيون اي ماكس باي ماكس تبقى لك موان ار. هكا تعمل ديتيرميناسيون تاع البيتيت ار. سي بون. نتعداو توا للسينوس ونشوفوا شنو زاده باش نستحقوله. سينوس دلتا في، سينوس دلتا في يقال الكوتي اوبوزي على ليبوتينوس. كوتي اوبوزي نتاعنا لهذي باش يكون البارتي الصغيرة هذي توا سي بون استنسنا به اللي قال ال اوميغا فوا اي ماكس
moins I max sur C oméga, le tout sur l'hypoténuse متاعنا هو C U max. Donc تنجمو تخرجوا فوق ال I max facteur de L oméga moins 1 sur C oméga, le tout sur U max. هذه خرجوهم فاكتور تو بعديك كي يخدموا شويه في الكور تفهموا علاش سي بون باهي. هذه شنو نستحقوا لها يا جماعه؟ الكوس لو كان يطلب منك ديتيرميني لانديكتونس ال، كان طلب منك ال كالعاده مخك ديريكت يمشي للسينوس دلتا في. الكيستيون اللي بعده يطلب منك ديترميني اي ماكس. باش تعمل ديترميناسيون الاي ماكس باش تستحق البيتاغور. بيتاغور شنو يحكي؟ dans un triangle rectangle يقول لك اللي مثلا نسميه A B C، يقول لك اللي الوتر او كاري اللي هو هذا ايجال السوم دي دو فيكتور بوربونديكولار على بعضهم. دونك عندنا بي سي او كاري ايجال A B او كاري بلس A C او كاري. عندنا نحن تريونغل ريكتونغل بيان سور اهو. دونك كي باش نطلع اي ماكس نقولو اللي دابري بيتاغور نكتبوها الساعة بيتاغور. دونك اليو ماكس او كاري ايجال البارتي هذه الصغير بيان سور ال اوميغا اي ماكس moins I max sur C oméga كلها au carré plus شكون plus البارتي هذه اللي هي plus R plus petit r هذه au carré fois I max au carré. alors هكا خلينا نتصور نخرج لهنا I max en facteur بوسكو عندنا كلها مضروبة فوا I max. donc I max au carré فاكتور عنا ال R plus petit r au carré plus عندي L oméga moins 1 sur C oméga le tout هي au carré. donc أنا باش نكون حاشي بال E max. alors E max égale E max sur racine نتاع الكونتيتي هذيك الكل R plus petit r au carré plus L oméga moins 1 sur C oméga au carré. donc هذه هي I max à quoi est égal. donc يا جماعة à partir من الكونستركسيون دو فرينيل قداش عندي من تيب دو سيركوي؟ عندي 3 تيب exactement. عندي سيركوي اندكتيف عندي سيركوي كاباسيتيف واخر سيركوي عندي هو سيلو سيركوي والأهم فيهم الكل الريزيستيف. باهي بالنسبة للإكسرسيس جينيرالمون يبدالك بالاندكتيف ويتعدالك بعد الكاباسيتيف ومن الكاباسيتيف يتعدالك للريزيستيف لو كان هذا إكسرسيس طويل ياسر، وإلا يبدالك من الكاباسيتيف حتىكش للريزيستيف وكان قصير على الاخر باش يكون اكزرسيس جوست ريزيستيف. شو معناه هذا الكل؟ يقول لك سيركوي اندكتيف اعرف اللي ال اوميغا راهي سوبيريور لل 1 سور سي اوميغا. دونك باهي باش نحي انا الاوميغا من لي دو كوتي. باهي من الكوتي هذيا بليتو شنو نعمل؟ باش نضرب هنا فوق اوميغا وهنا فوق اوميغا شو يبقالي؟ ال اوميغا او كاري سوبيريور ا 1 سور سي. باهي نقسمو من لي دو كوتي سور ال تبقى لي اوميغا او كاري سوبيريور ا 1 سور سي ال سي بليتو ال فوا سي. هذه شنو؟ مش البوسيسيون بروبر. دونك اوميغا او كاري سوبيريور ا اوميغا 0 au carré. Et par la suite la fréquence n راهي زاده هي supérieure à la fréquence propre et phi de E راهي باش تكون supérieure à phi de I. هنا الباج مش باش تكفي اما بعد نخلي لكم كوم ريزومي شويه اخر يكون فيها الكونستركسيون دو فرونيل في اللي 3 كا.
برشا. شنو نمشيو توا؟ نمشيو للكاباسيتيف. الكاباسيتيف راهي ال اوميغا انفيريور ا 1 سور سي اوميغا. دونك بنفس الديمارش باش يكون عندنا اوميغا او كاري انفيريور ا اوميغا 0 كاري، دو ميم الفريكونس اقل من الفريكونس بروبر، والفي دو او لهنا باش تكون انفيريور ا في دو اي. الريزيستيف علاش هو اهم واحد في السيركوي ريزيستيف؟ هو الانتنسيتي ولا التونسيون اللي ما يلزمنيش نفوتها، يلزمني نلوج اقوى حاجه. معناها ريزيستيف؟ نعطيكم اكزامبل. بار اكزامبل انت باش تدردع طاوله ولا حاجه ويكون عليها معون كيسين، الكلها باش تدقدق، باش تقوى عليها انت بالقوي الكلها باش تدقدق. بار كونتر لو كانك الكيسين محطوطين فوق حاجه يحملوا الرجه اللي باش تعملها انت، مش باش يصير لهم شيء. بار اكزامبل حطيتهم في منشفى ولا في دبش، الرجه كلها باش تحملها المنشفى اللي محطوط عليها الكيسين، ما يصير لها حتى شيء. اكزامبل اخر مثلا بنيه بلاصات، مثلا مثال هنا في تونس احنا لهنا مثلا الزلازل ماهيش قويه ياسر، لو كان تجينا رجه يدوبك تسمع دف ولا تحس الدردعه صغيره. بار كونتر لو كان بنفس الطريقة اللي نبنوا بها هنا في تونس، تمشي تحط بنية في أمريكا، الزلازل عندهم يا لطيف، ولا في اليابان، شو يصير؟ بيان سور باش تدقدق هذه الكل. دونك يجوا يعملوا ما غاديك، يجوا يعملوا ديروسور لهنا في الواحد في العرس الوطنيين. لي روسور هذاكم يحملوا ils sont résistants للزلازل. هذا شنو معناها ريزيستانس؟ الريزيستانس هو يلزمني نقيس اعلى طونسيون نجم نوصل لها وما يلزمنيش نفوتها. سي بون ان شاء الله تكونوا فهمتوها. اما اللي بيه الفايده ركزوا لي لهنا، لا حلينا هذا كل يزينا من الزلازل. دونك اللي حاجتي بيه انا لهنا هو اللي ال اوميغا راهي ايكالا 1 سور سي اوميغا. دونك البولساسيون راهي ايكالا لا بولساسيون بروبر او كاري، يعني الفريكونس ايكالا الفريكونس بروبر، والفي دو او راهي ايكالا في دو اي. يجو نعملو كونستركسيون في لي 3 كا. قلنا اللي في الاندكتيف عندنا ال اوميغا اكبر من 1 سور سي اوميغا. دونك هذه الار بلوس بوزيتير فوا اي ماكس اللي بيربونديكولير عليها بيان سور هي هذه ال اوميغا اي ماكس، واللي باش ترجع اللي هي 1 سور سي اوميغا قلنا اللي هي اصغر. دونك حد هنا توتش باش تكون عندنا لهنا. دونك هذه شكون اليو ماكس نحطوهم ار بلوس بيتيت ار فوا اي ماكس، هذه ال اوميغا اي ماكس، وهنا اي ماكس سور سي اوميغا، وهذه اليو ماكس. في الحالة هذيا الفي دو او راهي اكبر من الفي دو اي. هي الكا اللي خدمنا به الكورم بكري. باهي باش تفهموا اكثر راهو لازم ناخدو ان اكس دي فاز. راه سيبوزون لي هذا الاكس دي فاز، دونك هاكا باين اللي بالاكس دي فاز اللي الفي دو اي هذيا، وهذه الفي دو او هاكا اكبر. دونك في الكاب تاع الكاباسيتيف اش عندنا؟ في الكاب تاع الكاباسيتيف بيان سور هذا الاكس دي فاز، هذه اول فيكتور الار بلوس بيتيت ار اي ماكس. دونك هذا ال اوميغا اي ماكس. اما شغلنا نحن قلنا اللي ال اوميغا اي ماكس في الكا هذه اصغر من اي ماكس سور سي اوميغا. دونك اي ماكس سور سي اوميغا شوفوا شو يعمل، و باش يرجع اكثر سي مو حد هنا. وين باش يكون الفي دو او؟ مش في دو او بليتو، باش يكون او ماكس. هذه هي الاو ماكس يا جماعه. مي خلينا نكتبوها. دونك هذه الار بلوس بيتيت ار اي ماكس، هذه ال اوميغا اي ماكس، هذه اي ماكس هذه سور سي اوميغا، وهذه الاو
ماكس اللي هي هذي. دونك الفي دو اي هي هذي، الفي دو او راهي شوف هوب هاي رجعت في السونس انفيرس في دو او. بيان سور راح ديما ناخدو السونس دورينتاسيون، راهو لهنا نسيت انا الفازة هذي. ها سي بون. تبقى لنا الكا ريزيستيف. شنو عندنا في الكا ريزيستيف؟ دونك ناخدو اناكس دي فاز. دونك هنا الار بلس بي تي ماكس كيف العادة. هنا الأوميجا اي ماكس وغدو بالضبط الاي ماكس سور سي اوميجا. الوغ باش يكون في دو او في دو الاو ماكس بليتو باش يكون كونفوندو على الار اوميجا اي ماكس. نكتبوهم. دونك لهنا عندي الفي دو او أقل من الفي دو اي، وهنا الفي دو او إيجالا في دو اي. باهي لحد هنا نحب نوقف الفيديو باش ما يزيدش يطويل برشا ويولي راسك يتشرجع. بيتمكنوا البارتي هذايا لو طون ان شاء الله غد ويكان هبط لكم البارتي اللي فيها الكالكول دو لا بويسونس والديفازاج ابارتير من لي كورب وكالكو هكا تروك نتاع دي زيكزارسيس. اي تنساوش تعملوا لنا جيم للفيديو، بارتاجيوه مع اصحابكم في لي جروب نتاع الريفيزيون نتاع الباك سيونس، باك تكنيك، انفو، مع الناس الكل. سلام.